أنا أصلاً لو عارفة إنه رح يعمل كل هالقصص لأني هربت، كنت امبارح قعدت بالكافيه وحكينا. عن جد sorry. يعني أنت ليش هيك بتضليك عم تعتذري وتلومي حالك؟ ليش كل شغلة نحن اللي بنطلع غلطانين فيها؟ سارة، اوعى تتنازلي له بولا أي شكل من الأشكال، okay؟